انا اول شيء اسمي سارة خنفر، متخصصه بعلم النفس باسطنبول، السنه الثالثه اطلع سنه رابعه، ودرست سنتين لغه عربيه قبل هيك. طيب تفضلوا اقعدوا. مين اللي انا ما اتفقت معي وقف؟ مين اللي انا ما حكيت معي وقف؟ ممكن تتفضلوا لقدام؟ واحد اصلا. في كمان الزهري ما اتفقت معكم اطلاق. اللي ما اتفقت معاهم يوقفوا، انا اتفقت مع مجموعه بالقاعه انهم يوقفوا اول ما انا افوت. اللي ما اتفقت معاهم يتفضلوا لقدام. اللي ما بيعرف هو اللي ما بيعرف. طيب هلا اللي انا عملتها هي تجربه، بدنا نشوف اول شيء ليش انتم وقفتوا؟ يعني انتم مجموعه منيحه، ما معكم خبر الموضوع. ليش نبدا؟ يعني صراحه يعني تذكرت الفيديو هذا في فيديو انتشر قبل فتره. ايوه واحد وقف وكلهم بيوقفوا معه. ذكرت هذا، يعني انا حطيت سيناريوهين كمان. هذا الشيء الاول، الثاني حكيت بجوز احتراما من جهه في عالم صراحه يعني اول شيء خطر على بالي السلام الملكي، فانا بستنى السلام الملكي. يعني ثلاث اشياء. يعني جزء من الحكايه، يعني الشغله الثانيه عشان يعني متاخر يعني ممكن يكون في انه عارفين شيء انا مش عارفه. نفس الحكي. هلا عم شو انا فكرت الاول انه يعني احترام لك انه يعني حكيت انه هيك وقت نص بعدين لما حكيت السلام عليكم صفرت شوي انه ليش مش الحكي؟ عن جد احكوا ايش زي فكرت انه يعني بدك تعمل شيء انه توقف انت مش عارفه ايش هو هذا الشيء. لا انا فكرت اني حكيت بس ما طيب تمام خلص تفضل. هلا هاي التجربه اللي احنا عملناها هي تجربه يا جماعه كل رجاء نسمع عن الامتثال الاجتماعي. الامتثال الاجتماعي هو اسمه conformity، اللي هي لما انت تكون تحت ضغط مجموعه افراد انت بتمتثل لهي مجموعه الافراد. احنا اليوم بنحكي عن مفهوم الامتثال الاجتماعي، شو اقسامه؟ ليش احنا بنمتثل؟ ليش انتم وقفتوا؟ هلا في حكيتوا شغله مهمه جدا انه انا جاي متاخر فممكن انتم تكونوا عارفين شيء انا مش عارفينه. هذا برضه جزء من اسباب الامتثال الاجتماعي، انت لما تشوف مجموعه عملت شغله ما بدك تبين انت خارج المجموعه فبتوقف. اكيد هم عارفين شغله، انا مش عارف شغله، اكيد هم عندهم معلومه معينه انا ما عندي اياها. هلا هاي التجربه عن الامتثال الاجتماعي. خلينا ماما اياك شوي. هاي الانسان بدي اسالكم لما تشوفوها كيف راح تنادوها؟ نبدا، شو ممكن تناديها؟ بصوت عالي. طيب حدا؟ كشف السر. هي هاي النقطة. هلا في شغلة مهمة قبل ما ابدا في النقاش بدي احكي انه كل الدراسات اللي انا رح احكيها هي معمولة وين؟ معمولة بامريكا، اوروبا، اسيا، ماشي الحال؟ فمش بالضرورة انه ينطبق 100% على مجتمعاتنا العربية، لاني انا اؤمن ان مجتمعاتنا العربية مختلفة، لها تاريخ، لها جذور، لها علاقة، في عندنا تراث ضخم جدا حتى قبل ما تقوم امريكا، فاحنا عقليتنا رح تكون قطعا مختلفة. هذا الموضوع يتطلب ان نعمل دراسات على انفسنا، حاليا ما في دراسات على الوطن العربي، فبنعتمد على الدراسات الغربية في شرح طريقة الانسان وتعامله مع المجتمع. في قصة برضه حابة أذكرها، قصة صارت بماكدونالدز بأمريكا، وهي القصة حسب ما بيحكوا إنه انتشرت في أكثر من مطعم في أمريكا. شو اللي صار؟ واحد اتصل قال بالمطعم، نادى مديرة المطعم، قالها اسمع أنا شرطة، أنا مسؤول بالشرطة، في عندك وحدة شكلها كذا، طولها كذا، اسمها كذا، موجودة عندك؟ قالت له موجودة عندي، هاي هي البنت، عمرها 18 سنة، عم تشتغل عندك. هاي البنت
متهمة بأنها سرقت مجموعة من الأموال من المطعم. ماشي الحال؟ فهاي المرة مسؤولة المطعم قالت طيب أنت شو بتطلب مني إني أعمل؟ قالها عبل ما الشرطة توصل أنا بدي إياكي تحبسيها بالغرفة وتضلك معي على التليفون تتابعي معي أنا شو رح أحكي لك. فهي لما هي حتى بعدين بالمقابلة صارت تقول أنا سمعت صوته قوي فيه أوامر فعلا بدل على إنه هالشخصية قوية عم تحكي معي من مركز قوي. فرديت عليه ما استرجيت أقول له لا حبست البنت بالغرفة إلى 4 ساعات الشرطة ما وصلت. حبست البنت بالغرفة. صار الشخص المتصل بهاي المرأة يحكي لها شو تعمل بالبنت. عجبوا عليها للبنت من ضرب من عنف من يعني البنت نفسيتها انهارت تماما وهي محبوسه مع هاي الامراه مش متخيله انه هاي الامراه ممكن تعمل فيها هيك لان هي بتشتغل معها وبتحبها ما في اي مشاكل بيناتهم. هاي الامراه بعد ما عجبت على البنت كانت على التليفون وبعدها مش مكتشفه انه الشخص المتصل مش شرطه وانما هو شخص بتعامل هم بسموه ابيوز بتعاملوا بالعنف ضد الاخرين عن طريق التليفون. بالاخر نادت خطيب قالت له لو سمحت انا عندي شغل والشرطه على التليفون تعال اقعد لي بالغرفه بعد ساعتين تعال اقعد لي بالغرفه وتابع مع الشرطه عبنا انا اروح اشوف شغل. اجى هذا بس عجب عليها اكثر وسمع كلام الشرطي اكثر و4 ساعات والبنت محبوسه بالغرفه ما حدا داري عنها. الى انه بالاخير بعد ما عجب وعمل العمايل انتبه قال لحظه مستحيل الشرطه تحكي لنا هيك حكي مستحيل الشرطه تقول لنا اعملوا هاي العمايل وهاي البنت. فراح سكر التليفون معاه واتصل مع الشرطه قال لهم 1 2 3 صار. هذا الزلمه انحبس لمده 5 سنوات اللي عمله بالبنت لانه انت ما بصير تمتثل لاوثورتي لهاي السلطه وانت مش عارف مين هي. والمرة برضه الى الان تعاني من بانيك اتاك زي حالات الهلع القلق والاكتئاب ومصدومه كيف هي الطيبه قدرت تعمل بهاي البنت هيك. وهي بتقول انا ما بعرف شو صار فيي انا مجرد ما سمعت صوت سلطوي حكى معي امتثلت. من هاي ال3 تجارب ومن هاي القصه اللي صارت شو طلعتوا بانماط للامتثال الاجتماعي او ليش احنا بنمتثل؟ ممكن حدا يحاول يفكر معي؟ لما تجي الاوامر من شخص او من جهه انا عندي تصور انه تمتلك سلطه اصلا مثلا حكت الشرطه لكن الشرطه ما حط الشرطه بتقع على مصلحه المواطنين فبالاغلب حيكون يعني الامتثال هو اول شيء ممكن افكر فيه انا ما حفكر انه الشرطه تكون كاذبه وسرقه اصلا ما حسب الشرطه او لا. بالضبط فهي السلطه اول شيء هي مرات تدفعنا انه احنا نمتثل ولذلك بيستخدموها الاشخاص اللي بيعملوا هاي الامور. شغله ثانيه بتجي اللي عملناها عدم المعرفه. انا مش عارف شو صاير انتم اكيد عارفين انا مش عارف. وهلا رح نحكي عن هدول الشغلتين بتفصيل اكثر. الامتثال الاجتماعي شو هو تعريفه عشان نكون واضحين؟ هو تغير في سلوك الفرد بناء على تاثير حقيقي او المتخيل يعني مش ضروري انه يكون التاثير حقيقي امامي ممكن انا اتخيل شو الاخرين ردة فعلهم على تصرفي وامتثل او اعمل تصرف وامتنع التصرف بناء على هذا التخيل اللي انا شايفه عند الاخر. طيب ليش احنا بنمتثل؟ يعني احنا لما نحكي بعلم النفس في شيء اسمه امتثال اجتماعي ليش احنا مهتمين فيه؟ لانه الامتثال الاجتماعي حسب ما هلا رح نحكي بالدراسات ونوضح اكثر هو جزء من طبيعه الانسان ويمتثل واحيانا الامتثال الاجتماعي قد يكون سلبي جدا زي ما شفنا بقصه المطعم ماكدونالدز واحيانا الامتثال قد يكون بالعكس شيء ايجابي ورائع جدا. برضه رح نحكي عن هدول الشغلتين هلا. طيب التأثير الاجتماعي المعرفي شو التأثير الاجتماعي المعرفي؟ هو اللي صار معنا بالضبط بالقاعة انه لقيتهم وقفت انا ما بعرف ليش هم موقفين انا مش عارف شو القصة اكيد هم عارفين فانا وقفت هذا معرفي بنسميه. ليش؟ لانه انت عندك نقص بالمعرفة زي ما هم حكوا انا مش عارف انت ليش وقفت انا اجيت متأخر. يعني مثلا برضه المثال اللي ضربته على ماما هاي تجربة عملوها بالجامعة انه الطلاب مش عارفين شو ينادوا الدكتور. يعني مثلا انا رحت درست باسطنبول ما بعرف شو ينادوا الاستاذ بيقولوا له خجم كلهم بيقولوا له خجم. انا الطالبه اللي يعني انترناشونال بيعتبروني الوحيده. احنا بنقول مثلا تيتشر سير شيء زي هيك. فلما صرت اقول تيتشر صرت احس انه انا وضع كثير غريب مش عارفه يعني كلهم بيقولوا خجم انا عم بحكي شيء مختلف تماما عم بحكي استاذ يعني ما لهاش علاقه بالجو المحيط فيا. وصرت مرات ازلق كلمه خجم مع انها مش مقتنعه فيها مش عاجبني انا مش تركيه. فعملوا هاي التجربة على طلاب الجامعة ولقوا انه طلاب الجامعة بيطلعوا على اقرانهم
خصوصا في المواقف اللي انت مش عارف فيها ايش القصه. انا ما بعرف، فبشوف ايش اللي حوالي عم بيعمل، بشوف اللي حوالي عاملين اعمل، لان انا ما عندي معلومه. فهو ننظر للاخرين على انهم مصدر معرفه الظروف المبهمه وغير الواضحه. هذا اول سبب الانسان بيمتثل له، زي ما امتثلنا هلا للوقوف هذا. انا كنت اتمنى انه حدا من الجمهور ما يوقف، انه هيك عندنا يقعد بس الكل وقف ما شاء الله. في تجربه اسمها تجربه ملتقى الشريك، انعملت عام 1936. شو كانت هاي التجربه؟ شايفين هاي النقطه البيضاء بالظلمه؟ هذا والله مش عارف الصراحه، هو امريكي بس اكيد له اصول عربيه، يعني اسمه يعني مبين. بعرف انها تجربه امريكيه بس اسم عربي، الاسم كثير عربي. هلا شو عمل؟ جاب المشاركين على انفراد، حطهم بغرفه وحط نقطه بيضاء هيك بالغرفه، والغرفه السوداء تماما. بسبب هذا الموضوع، هذا التاثير، شو بصير؟ بصير يشوف النقطه تتحرك. بتشوفوا التاثيرات الصوريه بتصيروا تشوفوا فيها صوره بتتحرك والخطوط بالالوان، هذا نفس الشيء. فانت قاعد بغرفه ظلمه، ما عندك مرجعيه تعرف النقطه وينها، تشوف والله الكرسي هي الطاوله بعيده عنها، والله هي اوكي، مش شايف شيء، انت شايف نقطه بالهواء، فبتشوفها شو بتتحرك قدام ورا، بتتحرك قدام ورا. فسالوهم، قال لهم بدنا اياكم تقيسوا قديش النقطه بتتحرك. فكل واحد على انفراد، فلنفترض حدا واحد حكى سنتيمتر واحد، الثاني حكى 10 سنتيمترات، تختلف حسب طبيعه نظره هو كيف بيشوف. واحد حكى 15 سنتيمتر. تركوهم على انفراد هالحكي، بعد يومين جمعهم حطوهم بمجموعات. هلا كل واحد عنده جوابه، هو عنده جواب، بس جوابه شو ماله؟ مختلف، وهو اصلا مش متاكد منه لانه هو ما فيش مرجعيه يقيس عليها وين النقطه، الجواب يعني مش اكيد، هو مش عارف. فلما قعدوهم بمجموعات 3 3 3، واحد قال مثلا 10، الثاني قال 15، الثالث قال 20، خلينا نفترض. فكلهم الثلاثه لانه المعلومه غير ثابته وواضحه بالنسبه لهم، اخذوا بعض كمرجعيه. فشو صاروا يعملوا؟ لما صاروا يعيدوا التجربه اكثر من مره، طبعا تصير شوي شوي، صاروا يغيروا ارقامهم لحتى وصلوا رقم بالنص كلهم اتفقوا عليه. يعني من 10 15 20، خلينا نفترض كلهم وصلوا ل 14 15 16، ماشي الحال، اتفقوا على رقم واحد. قالوا طيب خلينا نتاكد من التجربه، بلكي هم اللي قاعدين بالمجموعه حسوا بضغط المجموعه عليهم زي ما انتم حسيتوا بضغط المجموعه عليكم، ولذلك غيروا ارقامهم. خلينا نرجع نفصلهم ونعيد التجربه عليهم. فصلوهم وعادوا التجربه عليهم، وضلهم ثابتين على ارقامهم اللي كانت بالوسط. فهذا شو ممكن تحكوا لنا عن هاي التجربه؟ شو رايكم فيها؟ يمكن الواحد لما ياخذ رأي لحاله كل ما متشكك فيه، لما مجموعة كل ما في حدا إنه زي بيثبتوا على رأيه، إنه حتى لما يرجع ينفصل بيكون إنه خلص اتثبت عنده رأي مجموعة، فبيكون ثقة أكثر بواقع قرار الجماعة. بالضبط. برضو أنا رأيي إنه هذا بيدلل على إنه الشخصية بتنقصها كثير من القيادة يعني الذاتية، الثقة بالنفس. يعني لو إنسان واقف من نفسه مثلا، يعني كان أنا ما بوقف، ليش وقفت يعني؟ والله كل الناس وقفت، ما حدا قال لي اوقف، ما سمعت سلام ملكي. وعشان احكي لكم انه ماما ما بدها توقف الموضوع، كثير صارت مواقف وما كانت توقف وكانت تقعد والناس اللي حواليها يطلعوا عليها ليش انت مش واقفه؟ انا ما حوقف. يعني ففي شخصيات موجوده زي هيك يعني في نهايه المطاف صحيح انه انا المجموعه لما اكون مع مجموعه برتاح، بشعر نفسيا اني انا ياي انه خلص انا مبسوط وكذا، بس خذ موقف، فكر. طيب اعطي نفسك فتره بس تفكر انه هاي النقطه بعيده عني، لا انا قدرت المسافه، وحتى لو تقديري غلط، هيك رايي. بعدين ادخل في نقاشات. هاي بالضبط. هذا هلا رح ناخذه اللي جانا نحكيه هو التاثير العرفي الاجتماعي. فبس هون شو هاي الحاله؟ ليش بتفرق هاي الحاله؟ بس اوضح هاي الشغله. بتفرق لانه انت المعلومه اللي عندك اصلا انت مش متاكد منها. احنا هلا رح نحكي عن حالة لما تكون متأكد من المعلومة تبعتها. بس هاي الحالة ممكن نقول انه حالة طبيعية، انت ما عندك اصلا معلومة ثابتة. فانت بتشوف بالضبط، فانت بتشوف اللي حواليك وبناء عليهم بتغير معلوماتك، بتحسنها وبتعدلها وبتوصل لحل وسط. فاظن شفتوا هذا، حدثت لليمين اول واحد حكى، ثاني واحد حكى لا ما تحركت، شو الثالث عمل؟ في هذا شرح للتجربة، تحركت على اليمين شوي. كان ما يعني حاول يوازن انه ما تحركت، حركت شوي بس. فهاي تجربة موافقة. في
هلا كيف صاروا يستخدموا هذا الشيء؟ لما فهموا انه الناس تتاثر باللي حواليهم، قلنا انه ممكن يكون تاثير سلبي ممكن يكون تاثير ايجابي، انا كيف ممكن استخدم هذه القضيه بالامتثال الاجتماعي بحيث اني اثر ايجابا على المجتمع؟ عملوا اكثر من تجربه وبلشوا يعتمدوا هذا الاسلوب في خصوصا في استهلاك اقتصاد الكهرباء والماء، وبلشوا يستخدموها كمان في الفنادق. اللي هي كالاتي، يروحوا مثلا عملوا 3 حوالي ورا بعض، جابوا ورقه اعطوها لكل بيت، الحاله الاولى اعطوها من الورقه شو مكتوب عليها؟ الرجاء الاقتصاد في استهلاك الكهرباء للمحافظه على البيئه. الحاله الثانيه شو قالوا لهم؟ الرجاء الاقتصاد في استهلاك الكهرباء، بس الثالثه شو قالوا لهم؟ اغلب الناس الساكنين في هذا الحي، اغلب جيرانك في هذا الحي يقتصدون في استهلاك الكهرباء. شو لقوا بعد ما درسوا الموضوع وصاروا يشوفوا ايش استهلاكهم للكهرباء؟ لقوا انه الحي اللي اعطوهم رساله بتقول لهم انه اغلب جيرانهم اقتصدوا في استهلاك الكهرباء، اقتصدوا في استهلاك الكهرباء ونزلت. بينما الحالتين الثانيات ما حدا فهم، حلو عني انا شو بدي افهم، بدك تعملي محاضره عن البيئه وقديش انت بتعرفتي، بس لانه في مجموعه بالحي قاعده عم تعمل هذا الشيء فانا تشجعت وعملت هذا الشيء. ولذلك الامتثال احيانا يكون بالعكس ايجابا، بنقدر انه احنا نستخدمه كمان في المجتمع، انه نخلي الناس نختصر علينا الطريق ونخلي الناس تعمل شغلات مهمه للبيئه، مهمه للبلد اللي احنا عايشين فيها الى اخره. شغله ثانيه شو صاروا يعملوا بالفنادق؟ كانوا يكتبوا اول شيء على المناشر انه رجاء اعاده استخدام المنشفه. ليش؟ لانه من ناحيه الحفاظ على البيئه وما يستهلكوا كهرباء وما يصرفوا مي زياده والى اخره. إعادة استخدام المنشفة ما حدا بيعمل هيك، بكبوا المنشفة بيجوا ثاني يوم اللي بينظفوا بيغيروا لهم لمنشفة جديدة. ما حدا كان ينتبه، لما صارت هاي التجربة شو صارت الفنادق تعمل؟ تكتب على المنشفة نفسها أغلب، وبقولوا لك في فرق كمان، شوف الناس قديش تتأثر، لما كتبوا ورقة أغلب النازلين في هذا الفندق يعيدون استخدام المناشف، أعادوا استخدامها لكن بنسبة أقل من لما كتبوا أغلب النازلين في هذه الغرفة أعادوا استخدام المنشفة. تخيل ايه شيء الدقه، انه لما انكتب الناس اغلب الناس في هذه الغرفه اعادوا استخدام المنشفه النسبه تقع، صارت الناس ترجع تعيد استخدام المناشف الموجوده في الفنادق. في كمان نقطه بنحب نقولها اللي هي تجربه اسمها تحديد شاهد العيان. بدهم يشوفوا الناس متى بتمتثل اكثر. هلا شفنا انه الناس بتمتثل لما تشوفي اللي حواليك بيعملوا هيك، قلنا لما ما يكون عندك مصدر للمعرفة، وهلا بدهم يتأكدوا من شغلة ثانية، إنه هل كل ما كان الموضوع أكثر أهمية، يعني أنا قلت يا جماعة الموضوع مهم بدي جواب واضح، رح تمتثل لمجموعتك أكثر ولا رح تاخذ برأيك أكثر؟ فعملوا هاي التجربة، تجربة تحديد شاهد العيان. جابوا ناس قالوا لهم رح نعمل لكم اختبار تحديد شاهد العيان، رح نطلع لكم صورة المشتبه به ماشي الحال لمدة نص ثانية أو ثانية، بعدين رح نطلع لكم صورة زي هيك، صور الناس، وانتوا تحكوا لنا مين هو المشتبه به اللي شفتوه بالصورة. طبعا هم ما حيلحقوا يشوفوا ملامح دقيقة لأنه هي لمدة نص ثانية أو ثانية، وهيك اللي بيصير بالشوارع أنت بتكون ماشي ما بتشوف المشتبه به. بس هو لما أقطع هاي التجارب اللي بتنعمل عليها تجربة ما بكون عارف. لا هم بيكونوا طبعا بيغيروا له القصة، يعني ما بيحكوا له القصة الحقيقية من وراء التجربة. فبدنا إياك تحدد الشاهد العين. هم ايش قالوا له؟ المجموعة الأولى الأقل أهمية أعطونا الموضوع، قالوا هاي أول تجربة من سلسلة تجارب رح نعملها، فتفضل. يعني الموضوع مش كثير مهم، احنا رح نعمل وراك كثير تجارب، مش هاممنا يعني الموضوع كثير. هذا بالحالة الأقل أهمية، بالحالة الأكثر أهمية شو قال للناس؟ قال لهم قصة مختلفة. قال لهم رجاء تنتبهوا، هاي التجربة بس نخلصها رح تنبعث لمراكز الشرطة يعتمدوها في تحديد شاهد العيان للمشتبه به. فالموضوع كثير مهم، ما بدنا نروح لناس ظلموا. وضحوا لهم الفكرة. شو اللي صار؟ الناس اللي كانوا بالتجربة الأقل أهمية ما امتثلوا، لأنه مش هاممهم يمتثلوا ولا ما يمتثلوا، مش هاممهم أصلاً جوابهم يكون صح ولا غلط. هاي حالة ليش؟ لأن المعرفة مش واضحة لسه، أنت شفت المشتبه به لمدة ثانية. الناس اللي في المجموعة الأكثر أهمية لأنه بيهمهم إنه يكون جوابهم صح، ولأنهم مش عم متأكدين من جوابهم، امتثلوا للمجموعة بنسبة 51%. شافوا المجموعة شو حكت؟ ما فهمت. يعني كان في مجموعة عم تحكي رأي وهم موجودين. هم موجودين. اوكي. بالضبط.
فاخذوا برأي المجموعة وامتثلوا لرأي المجموعة. خافوا قالوا لك احنا نودي ناس ظلم ونغير نتائج شو اسمه الاختبار ونودي ناس على السجن ظلم. لا والله بدنا نشوف شو المجموعة بتحكي، اكيد هي اعلى بتعرف اكثر منا ونمتثل. والأمر الأهمية قالوا لك يلا نحكي أي رأي. نحكي لأنه مش فارق رأينا، ما هم حيعملوا تجارب كثير بعدين يعني ولا حدا عنده شاهد عيان دقيق يعني في النهاية صفر. هو فعلا حتى بعلم النفس قضية شاهد العيان عليها مشاكل كثيرة، إنه حتى الآن أنت حكيتي لي المعلومة وبحثت عنها، مراكز الشرطة ما بتستجوب شهود العيان مع بعض لحال. ليش؟ عشان ما يتأثر بلاقي المجموعة، لأنه بتأثر تفضل مش مشكلة بتأثر بلاقي المجموعة شاهد العيان بعد هاي الدراسات. وغير هيك لسه في دراسات أكثر إنه أصلاً الإنسان مش حيتذكر مشكلة فيه. فكتير ناس دخلوا السجن ظلم على هذا الموضوع، ولذلك هاي الحالة ليش هم أخذوها؟ لأنه عارفين إنه هاي الحالة الشخص اللي عم يختبر فيها مش عارف الجواب الصح، هو محتار ضايع مش عارف شو بالضبط شو اللي شافه هلا السهولة اللي شافها. يعني علم النفس كمان بيساعدنا في عدم ظلم الناس كل شيء يعني مش طبيعي انه مجرم بيدخل بالسجن 20 سنه والعالم مش متاكد من ايش عم بيشوف. بالضبط كثير ناس لما عملوا احصائيات ودراسات على هذا الموضوع كثير ناس لقوا نسبه ضخمه داخل السجن ظلما بسبب تحديد شاهد العيان الغلط. الشغله الثانيه هلا خلصنا التاثير المعرفة الاجتماعي، قلنا انه انت ما عندك معلومة ثابتة فبتاخذ الرأي المجموعة. خلينا نقول انه اوكي طب تأثير العرف الاجتماعي، انت عارف انه هذا الجواب هو الصح والكل قال لك غلط، رح تقول بالاخر غلط مع انك انت متأكد 100% داخلك انه صح. بس ليش الناس بتعمل هيك؟ هذا هو تأثير العرف الاجتماعي. الاول انا اسمح لي بهالشغله، الاول هي الحاجة لأن تكون صحيحا إن جوابك صح. هاي الثانية الحاجة مش لأن تكون مقبولا في مجتمعك حتى لو هذا الموضوع يخالف آرائك، وهذا بسموه تأثير العرف الاجتماعي. زي ما شايفين الصورة هلا رح نشرحها أكثر، إنه اللي بيمتثلوا اجتماعيا مقبولين فمبسوطين، بس اللي ما امتثلوا هلا هذا رح نحكي بالدراسات كيف اللي ما بيمتثل فعليا دماغيا بتاثر بمشاعر سلبيه، بيكون حزين مع انه هو متاكد من جوابه، بس هو كمان لازم يواجه حزنه، لازم يواجه خوفه ويتحدى المجتمع اللي هو قاعد فيه في هيك ظروف. الفرد اللي ما بيمتثل للمجموعه شو بيحكوا له؟ بالضبط. ايش تسمعوا كلمات للفرد اللي بيطلع عن او ما بده يسمع او بيسال حتى ليش او بيسال اسئله الدنيا بالضبط يخرب الدنيا. انت دائما خالف تعرف ايه متمرد بالضبط. فهو نفسه بصير عليه ضغط، يعني هو فوق ما عليه ضغط انه هو خالف. هلا رح اشرح لكم هاي الفكره بشكل اكثر ليش هو بصير عليه ضغط نفسي داخليا لانه خالف، بصير كمان المجتمع بدل ما يستوعبه يضغط عليه اكثر، فهذا بيزيد من طبعا هدول الناس اللي ما بيمتثلوا حسب النسب هم اقل من الناس اللي بيمتثلوا، فهم حتى بيقولوا انهم شخصيات قياديه بتكون اكثر من انها شخصيات عاديه قاعده بالمجتمع، لانها ما بتمتثل، بدها تواجه، بتقول لا انا مش هيك، تواجه هذا الموضوع. تجربة عاش، هاي تجربة غريبة جدا وعملناها بالجامعة مرة ثانية بس طلعت نتائجنا مختلفة تماما عن التجربة الأصلية. تجربة عاش انعملت عام 1951. خليني قديش قديمة هي. هاي من أهم التجارب في علم النفس بتنحكى بكل مكان. تجربة عاش كالآتي: مجموعة خلينا 1 2 3 4 5 6 الخمسة بيكون اللي بده يختبر متفق معهم يعطوا إجابات محددة. بيقولوا إيش السؤال؟ السؤال إنه هذا الخط أي واحد فيهم؟ واضح جدا بالضبط واضحة، يعني حتى الإجابات يتعمد آش. هو آش كان فكرته؟ التجربة الأولى اللي انعملت تبعت الضوء الإجابة غير واضحة، أنا بدي أعمل تجربة أحط الإجابة واضحة جدا وأشوف شو ردة فعل الناس. فراح اتفق مع 5 قال لهم بأول 3 مرات نسأل السؤال بتجاوبوا الجواب الصح، بالثاني الوجه الثاني بتجاوبوه غلط، يعني هاي بيجي بيقولوا ايه مثلا ماشي هذا الجواب مبين انه غلط، ما حدا بيناقش انه الجواب غلط، ما فيها يعني ما فيها نقاش. بدنا نشوف تأثير المجموعة على فرق الإجابات الواضحة والصريحة اللي ما فيها مجال للنقاش. شو لقوا؟
نسبة كبيرة من الناس امتثلت للإجابة الخاطئة وهي تعلم إنها إجابة خاطئة. ليش؟ لأنه لما تشوف 5 قدامك، وهذا اللي أنا حاولت أعمله مع ماما لما طلعت قلت لك كذا أنا بس الموضوع هين. ليش؟ عشان ما يقولوا عنهم إنه أنتوا خارج، أنتوا غلط، أنتوا غريبين، إحنا يعني مش مع المجموعة، إحنا ضد المجموعة، فامتثلوا الإجابة الخاطئة. وهذه كانت صادمة، يعني حتى ايش نظريته ما كانت من الحقيقه، هو كان حاطط نظريه انه اذا اعطينا الناس اجابه واضحه ما حينتهي. هو تفاجئ بالنتيجه الناس انتهت بنسبه كبيره، فهذه كانت التجارب الصادمه فعلا للناس. هلا المشكله هاي التجربه ما انعادت، يعني احنا لما عدناها بالجامعه حتى دكتورنا انصدم من النتائج انه ما حدا امتثل، فاحنا بنقول انه اكيد من 51 لهلا صار في تغير بالوعي في المجتمعات. بالضبط انه انا شايف الجواب صح احكي جواب صح، انتهى الموضوع. بس انا بتصور معلش مداخله، بس انا بتصور انه زي ما انت حكيتي في البدايه، يعني انه مثلا هاي التجارب اللي انعملت بامريكا بالغرب، نفسيات الناس بالعالم تختلف. يمكن الدكتور يقول انه الناس ما امتثلت، بس بنفس الوقت بتصور يعني من الملاحظه العامه في مجتمعاتنا العربيه لكل شيء في امتثال فظيع. يعني حتى يعني انت بتمتثل مثلا للعرف والتقاليد وللعادات وكذا، وفي ناس بيعتقدوا مثلا انه الناس ممتثله بشكل مطلق للدين، برضه اللي عمالهم مثلا بيخرجوا عن دائره الدين والعرف والتقاليد عم بيمتثلوا كلهم لنفس الاراء. يعني حتى انت لما تكون خارج اطار الدين انت ممتثل بشكل كبير لمجموعتك بشكل او باخر، انت عم تمتثل شو ما كان. زي عم الرسول لما قال انه انا ما حاسلم لانه انا شيخ بالعشيره، فهذا ضد امتثال، لانه انا مش قادر اطلع عن المجموعه اللي انا فيها. بالضبط، مع انه انا عارف انك انت على حق بس مش قادر. بالضبط، يعني انت تكون مجموعه اصدقاء مثلا في الجامعه، في فكر معين انتشر بيناتكم، فبتضلكم تكون حابب تطلع من هذا الاطار، بس بتضلك داخل هذا الاطار لانك رح تخرج من اطار صداقتك وانت ما بدك تخسر ما بدك تخسر. بالضبط. فاحيانا طيب ممكن يعني اتوقع حتى لو في ناس مثلا اذا هذا الشيء يقاس بالدرجه العلميه، اتوقع انه في ناس مثلا عنده احيانا يعني عدم الامتثال وما تكون المعلومات انه بيعرف انه انا مش لازم امتثل. بالضبط. يعني هذا الشيء بدك تعملي على ناس تجربه حتكون اكثر واقعيه لما تعمل على ناس ما عمرهم. يعني ممكن مثلا دكتور بدرجه استاذ جامعيه كبيره تمام؟ وما بيعرف عن هاي الفكره، في شيء اسمه العقل الجمعي او العقل الجمعي او الامتثال المعرفي. فممكن يعدم علمه بهاي الشغله عادي يمتثل، هو اصلا في حياته ممتثل. بس الشغله حكيتها دكتوره فاطمه ومهمه جدا، هي اتوقع يعني لا حلوه دكتوره مالك انت ما ترد على ساره. احنا بالعاده بنمتثل لخالتها لانه خالته بنحس فيها احترام اكثر، عشان هيك نسكتها. برضه يعني برجع للمرجعين في احترام اكثر وتقدير. في شغله هون مهمه جدا اتوقع هي انه احنا ما في عندنا زي ما حكت الدكتوره هي تقدير النفس، تقدير الذات او الثقه بالنفس. فاحنا طيب بنفرض بنخاف نعاقب، طب لا نفرض انا بتقعد ما حاول شو حيكون بعدين عن الناس بالوصول بالضبط. فهاي اتوقع هي النقطه يعني اللي هي الجرأة والثقة بالنفس، وانا عارف شو بدي بتاثر كثير في الاطفال عندهم الاشياء قويه بالضبط، ممكن يحكي رايه بكل حتى الاطفال لما يتشوهوا بدهم يصير في عندهم امتثال معي، لانه الاب بيحكي انه في امثال ما تعمل هيك صح، الموت مع الجماعه ارحم بالضبط، ففي اشياء ترسخ هذا المفهوم صحيح. يعني حتى لما عملوا دراسه طبعا هم بيتاكدوا دائما بالدراسات، يعني احنا كثير طلعنا على الموضوع، بيتاكدوا انه الناس اللي بيعملوا عليهم هاي الدراسات ما بيكونوا عارفين، ما عندهم خلفيه بهذا الموضوع. احنا برضه لما عملناها بالجامعه حتى ما اخذنا طلاب علم النفس، تاكدنا انه الناس عم نعملها دراسات ما كانوا عندهم خلفيه بهذا الموضوع. وعملوا دراسه صراحه لا اذكر تفاصيلها لكن ذكرت لنا اياها استاذنا بالجامعه، عملوا دراسه مهمه على طلاب علم النفس بهاي المواضيع وعلى طلاب التخصصات الثانيه. لقوا انه طلاب علم النفس عدم امتثالا، لانهم فاهمين موضوع الامتثال عشان ما بيمتثلوش، لانهم عارفين انه المجموعه قادر عليها، لانهم فاهمين الفكره. فانا ليش بقول انه مهم انه احنا حتى ندرس علم النفس بمدارسنا، لانه لما نفهم ونوعى قديش المجتمع له اثر علينا، قديش الناس يعني في شغله مثلا عندنا اسمها ستاند باي افكت، اللي هي في وحده كانت قصه وحده في بيتها ودخل عليها حرامي وقتلها وهي بتصرخ و30 جار سمعها وما حدا اتصل بالشرطه ما حدا اتصل بالشرطه. قرأتها لواحد مسلم كان بيعمل تحليل لها القصة اللي حكت فيها،
كانت فكره يعني البوست انه هو بيحكي دائما لما يزيد العدد بتقل المسؤوليه. بالضبط. فهلا انت لما تكوني في مكان مثلا وحد بينضرب لما تشوفي حواليك هي 30 شخص بتحكي خلص ليش انا اتدخلت وغيري بيتدخل. بس ممكن لو كان زلمه واحد ماشي في الشارع وشاف شخص بينضرب وما كان يلاقيه في الشارع راح يحكي ما في الا انا راح اساعد فراح يروح يساعد. حيحس كل المسؤوليه عليه. بس كل ما زاد العدد حتقل المسؤوليه يعني اغلب الاحيان. بالضبط. فهاي الشغله احنا درسناها علم النفس. فلقوا لما راحوا عملوا طبعا علماء النفس انجنوا من الحادثه انه شو القصه شو اللي صاير. راحوا استجوبوا 30 جار انه شو مالكم؟ كل واحد شو قال؟ قلت في كثير جيران سمعوا اكيد في حدا اتصل بالشرطه. ما حدش اتصل بالشرطه بنت انقتلت ببيتها وما حدا اتصل بالشرطه. فلما عملوا دراسات لقوا انه طلاب علم النفس بهيك حالات بتقدموا مباشره انه عارفين انه ما حدا يتشافوا ما حدش قايم رح يقوموا مباشره انه عارفين التاثير المجموعه الكبيره اللي حواليك اللي ما بتتحرك. بهيك حالات ما بتدخلوا انه عارفين قديش ضغط المجموعه على الفرد. فاحنا لما نفهم هاي المصطلحات بنصير نفهم احنا كيف نتحرك كيف احنا نمشي. خلص انا ساره انا هيك هذا هو خياراتي وهذا تفكيري وبعرف قديش تاثير المجموعه. طبعا صارت معنا هذه لما تقطع الكهرباء كل واحد راكن على الثاني انه هو اللي شغال بتتصلي انت بعد ساعه بتقولي هلا ما جيتوا ظبطتوا الكهرباء بقول لك ليش هي اول شكوى كل شوي راكن على الثاني ما حدا اتصل. فاحنا بنفهم هذا المفهوم ما حدا حيتصل لانه كل واحد راكن على الثاني كمان يعرف ما في واحد بامريكا في حادثه برضه معروفه هم وصفوه انه هو الهيرو تبع الصبوي يعني البطل تبع المترو الانفاق. هو شو صار في هاي برضه من الشخصيات اللي بتقدم وما بيهمها الموضوع الشخصيات القياديه. واحد وقع على خط القطار والقطار جاي. بسبب هاي الشغله انه في عدد كبير وما حدش يتحرك والكل بيطلع على الثاني انه هلا اكيد حدا رح ينط. هو بدون ما يفكر راح نط على السكه ومسك الزلمه ورماه بالنص بين القطارتين وحط حاله فوقه وملى القطار من فوق. انقذه مع انه كان نسبه انه يموت عاليه جدا. وانقذه وكان بينه وبين القطار هالقد انه يخطوه يقتله. بالضبط. وعاش الزلمه وطبعا عملوا له قصه انه انت كانت شخصيتك يعني رجل انه ليش انت عملت هيك؟ ما فكر بطريقه انه والله الناس اكيد حدا فيهم حيموت، لا قال انا مسؤول واحد حيموت قدامي كيف الله اطلع عليه؟ لازم اتحرك مباشره. هاي الشخصيات اللي احنا بنغيرها. اكثر من تبع هذا الشيء خلينا نحكي اشياء دائما الواقع احنا في البيت. هلا اذا انا لحالي في البيت وحد مثلا رمي جرس عطوا ما في دار البيت احنا لحالي في البيت. لو كان كل العائله خلينا نحكي وضلني تعبان بضل مثلا واحد يحكي ما خلص هو مشكله اخذ بفتح بالضبط. كان هيك تتوزع المسؤوليه على كل راس. بالضبط. والله هذا مثال مهم جدا. هاي طيب اجوا قالوا بدنا نشوف الجماعه اللي بيمتثلوا وما بيمتثلوا المجموعه شو بصير بدماغهم. راحوا عملوا تجربه حطوهم بجهاز الرنين المغناطيسي الملون FMRI وصاروا يختبروا الدماغ. عملوا مجموعتين عملوا تجربتين. باول طبعا فرجوهم شكل وبعملوا تغيير للشكل. ما بعرفش بالرياضيات مضبوط. بيعملوا تغيير للشكل بحطوا لهم خيار انه هذا الشكل اي شكل فيهم. فاول خلينا نقول 5 مرات عملوها مثلا اول توت من الاسئله اللي سالوهم اياها تركوهم يجاوبوا لحالهم. يشوفوا شو المناطق اللي بتتفاعل بدماغهم لما هم يكونوا شايفين الصوره وعم يحاولوا يحددوا خياراتهم بالاجابه الصحيحه. لقوا انه مناطق البصر مناطق perception لا perception انه كيف انت بتشوف الامور وين هذا المكان وكيف هذا المكان كيف يتحول بالضبط. إدراك. لو انه هي هاي المناطق اللي تفاعلت فهذه بالحاله الطبيعيه انت لما تشوف شغله هاي المناطق تتفاعل. قالوا هلا بدنا نبدا التجربه بعد ما فهمنا شو المناطق الطبيعيه اللي بتتفاعل. راحوا جابوا مجموعه ناس معاهم على اساس انه دخلوهم على الاجهزه. طبعا هذول الناس متفقين زي ما احنا اتفقنا في البدايه متفقين معهم انهم يعطوا اول شيء اجوبه صح بعدين يعطوا اجوبه غلط. لما ايش واحد اللي هو اجوبه غلط هذا سمع هذا كان بيسمع اجوبتهم. فلما سمع انه يا جماعه تحت الالترا ساوند هم اول حكي بيحكوا حكي عم بيجاوبوا الاجوبه. خلوه هو يعني اول واحد جاوب ثاني واحد جاوب ثالث بعدين اللي بدهم يختبروا جاوب. بس سمع الجواب الغلط وهو عارف انه غلط زي تجربه اش اللي هلا شفنا عارف انه غلط وعارف الجواب الصح.
لقوا انه الناس اللي امتثلوا للجواب الغلط مع علمهم انه صح المناطق الطبيعيه تفاعلت بالجنون. لكن الناس اللي تحدت المجموعه وما جاوبت الجواب الغلط وجاوبت الجواب الصح، شو اللي تفعل بالدماغ؟ منطقه اسمها هاي المنطقه ما تفعلت، بتفعل منطقه اسمها اميجدلا، هي المسؤوله عن المشاعر السلبيه والخوف عند الانسان. فانت لما تحكي انه في شخصيه قياديه هو فعليا مش مزح، لانه هو اول شيء بيعمله هو بتخطى الخوف اللي موجود جواته، لانه الدماغ نفسه بيفعل منطقه الخوف، وهو اصلا بيكون عم بيحاول انه يتخطى هذا الخوف. انت لما تكوني بمجموعه ومجموعه يحكوا شغله وانت تعارضها، انت صح بتعارضها بقوه، بس احيانا ممكن يكون في داخلك بعض انه انه شو حيصير؟ انا رميت القنبله في شيء رح يصير هلا. فبكون في جانب من الخوف معين، لذلك بنحكي شخصيه قياديه هي فعلا شخصيه قياديه، لانها اول شيء عملت انه تخطط بالخوف اللي هي موجوده. المناطق اللي تفاعلت الثلاثه هذه فوق هي مناطق يعني ايش؟ الادراك. هذه النظر، بعدين في منطقتين، الوحده بتقول وين موقع الشكل، كيف المتعلقه بالشيء اللي شافوه، يعني الشيء اللي شافوه انه انا شفت شغله جاوبت، لكن مباشره لما عارض تفاعلت المشاعر، المشاعر السلبيه بالظاهر. انه انا خالفت المجموعه اللي انا. طيب هذا الكلام اللي احنا كنا حكيناه انه الامتثال الاجتماعي اغلب الدراسات وهذا بدنا نحكي عليها بعلم النفس، في طلع شغله اسمها علم النفس الايجابي. ليش؟ لانه اغلب الدراسات في علم النفس تتحدث عن الجوانب السلبيه للانسان. ايه بالضبط، كلها والاجتماعي حسعلي صوتك. النظريات التحليليه والمعرفيه بالضبط كلها بتركز ايجابي يركزوا على نقاط القوه للشخص عكس النقاط. واصلا هو علم جديد انفتح. ليش بقول لك احنا علم النفس؟ ليش بس ندرس نقاط السلبيه؟ ليش ما ندرس ليش الشخص بحب؟ ليش الشخص بكره؟ مش بكره هذا الصداقه، الحب، كل هاي الاشياء الجميله الايجابيه، التضحيه، بالضبط الايثار. ليش ما ندرس شو بيصير بالانسان اللي بيعمل هاي الشغله؟ فاغلب لذلك اغلب الدراسات اللي حكيناها لا يطلعوا عليك على اساس انه هو كمان عنده مريض، على اساس انه عنده مشاكل، لا يطلعوا عليه على اساس انه هو انسان ايجابي بيقدر بالضبط. يعني كل انت لما تدرس على الناس بتفكر انه يا لطيف احنا البشر شو بنمتثل شو مش عارف شو، ليش؟ انه اصلا علم النفس عم يركز على ليش؟ انه هي الشغلات اللي المفروض ما تكون بالطبيعه الانسانيه، فبتلفت نظر علماء النفس فبركزوا عليها. الامتثال الاجتماعي ايجابيا ممكن يعطيني يعني مثال كيف ممكن يكون الامتثال الاجتماعي ايجابي؟ في تجربه صارت على هيئه المحلفين، يعني انا صراحه كنت استغرب ليش بحطوا ناس ما لهمش دخل بالقانون مع بعض وهم بيحكوا اذا زلمه طلع مثلا عنده مشكله او ما عنده مشكله، بس تجربه على هيئه المحلفين صارت تحكي انه اذا اجتمعوا ناس سواء كان عندهم علم بالقانون او ما عندهم علم بالقانون، حكموا مع الشخص حسب المعطيات بتقل النسبه. اذا كان في عدد جيد من الناس عاقلين بس حتى ما عندهمش علم بالقانون، بتكون نسبة الخطأ كثير قليلة، وجربوا ناس قانونيين مع بعض، ناس مش قانونيين مع بعض، طلعت نفس النتيجة، إنه هذا مثلا مذنب أو مش مذنب. صراحة التجربة كانت كثير. ليش نسبة الخطأ قلت؟ لأنه صار في أكثر من عقل، أكثر من رأي في مجموعة واحدة. بالضبط. حتى مع ذلك يعني هم معهمش مختلف عن إنه القانونيين اللي عندهم منظور واحد. بالضبط، يعني حتى بيكون عندهم أكثر من منظور، بس فكرة إنه القانونيين لا يعني إنه يعني إذا عنده أدوات القانون لا يعني إنه لازم يخلق الصح أو الخطأ بقدر ما المجموعة الثانية. رهيبة. بالضبط. ما هذا اللي بنحكيه، إنه بالعكس أحيانا الامتثال الاجتماعي إيجابي. مين عنده كمان مثال على الامتثال الاجتماعي قد يكون إيجابي؟ أنا كنت أعمل تجربة صراحة بس كانت شوي صعبة، كنت أعمل بلبلة وقصة. إنه كنت ألم جلس الإنذار الحرايق بالغرفة، واخلي خالته فاطمه وماما وخالته ايمان يركضوا لبرا ونشوف كيف كنا حنركض وراهم. لما حريقه والمسؤولين طلعوا برا فحنطلع وراهم. يمكن والله لو كنت اسمع ايمان مثلا يعني انت لما تشوف، يعني انا برضه بتذكر كان في حادثه بقطر صارت انه في حريقه بالمول، انا ليش هيك بحبها؟ فانت لما تكون مثلا بالمول تشوف الناس كلها عم تدخل عم تهرب من شغله، لا شعوريا حتهرب، وانت بتعرف تسالهم ايش فيك؟ مش حتمشي عكس التيار وتروح تجاه الحريقه وتشوف انه في حريقه وبعدين ترجع تهرب منها، او في اسد تلحقك مش حتروح تهرب لعند الاسد تقول له مرحبا عشان تتاكد ايش فيه، فلا الامتثال الاجتماعي بالعكس يعني عملت مشاكل.
ناس انه يصير ضغط واحد يهرب او يتحرك او يعمل حركه، فلانه كثير ضغط الناس لما تتحرك بتصير مشكله. ما هو هذا اللي احنا بنحكيه، الامتثال الاجتماعي له سلبيات، بس مثل ما له سلبيات له ايجابيات، مش دائما هو غلط. في كمان مثال هيك في فيلسوف بحكي عن موضوع مش حكينا انه ممكن يعني ما يمتثل للمجموع الموجود بينهم، ممكن يكون شاب باعتبار او منحرف. هو الفيلسوف بحكي عن موضوع الانحراف، بحكي انه في هيك مرحلتين للانحراف. اول شيء الواحد فلنفترض عنده افكار غريبه عن المجتمع، تمام؟ الناس كلها بتصير تهاجمه انه انت صاحب فكر غريب، بس قبل ما تهاجمه هو انحرف الانحراف الاول. لسه يعني اختلفت عاداته، اختلفت ثقافته وفكره، لكن هذا الانحراف في المرحله الاولى. المرحله الثانيه شو بيصير؟ انه بصير يرضى لراي الناس فيه. الناس طلعت تحكي عنه انت منحرف، انت عندك مشكله، انت فكرك غلط، بصير بيقتنع انه انا صح، هذا الفكر لازم اضلني عليه، لانه خلص انا بمتثل من الواقع لهذا الفكر، هو فعليا هذا الفكر. مع انه لو الناس ما حكوا له كان ممكن يغير فكره بعد. يغير بالضبط، بتصير شغله ثانيه. بدي احكيهم. في شغلتين رح اختم فيهم اللي هي ايش مفهوم السنه الحسنه؟ لما احنا نحكي الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول من سنه حسنه، ايش مفهوم السنه الحسنه؟ مفهوم امتثال. انا لما اعمل سنه حسنه بالمجتمع ماشي بالضبط، امتثال ايجابي. لما اشوف هلا كل اللي قاعدين بالقاعه، جبت انا مثلا صندوق يا جماعه تصدقوا، واشوف 15 واحد انا مصدق، انا رح اسعى على حالي وانا مصدق. فبالعكس هذا امتثال جيد، هذا امتثال رائع جدا، هذا هو اصلا مفهوم السنه الحسنه. لما ربنا سبحانه وتعالى ذكر في القران الكريم وان جاهداك على ان تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما. ليش ربنا ذكر هذا؟ ليش هالقد اعطى اهميه لهذا الموضوع؟ لانه عارف انه احنا بنطيع السلطه اللي فوقنا بطبيعتنا. لما نشوف في حدا سلطه جاي يحكي معنا خلص اوكي، امي وابوي حكوا لي اعمل شغله رح اعملها، فربنا بيأكد عليه ما بتطيعهم لما يكون معهم. بالضبط يعني شوف معصيه، يعني المفروض انت بديهي تعرف انه اي حدا بيناديك عاصي ما تطيعه، بس برضه ربنا ذكرها واكد عليها ونبهنا عليها عشان احنا ما نمتثل لهي السلطه وراءنا. بس شوف التوازن بالايه، يعني هو حكى على الكفر، على طاعه الوالدين في حاله الكفر فلا تطيعهما، بعدين قال يعني صاحبها معروفه، يعني عمل لك حاله توازن، يعني هاي لحالها علم نفس كامل بحث كامل، انه ما تطيع ما تمتثل لهذا الامر الخطير جدا، بس بدك تصاحب بالاخلاق الحسنه والمعروف. سبحان الله. بالضبط. وهيك نكون خلصنا. في حدا عنده اي تعليق راي؟ جزاك الله خير. يعطيك العافيه.